بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب كفاني شرور الجن والإنس من نفى دجى البغي والأسواء بالنور مصطفى كفاني يا مكر الماكرين وكيدهم كفى الضر والباساء عني والجفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا والحب وألزمني ذكر الحبيب ومدحه عليه صلاة الله ما شريق خفى عليه صلاة الله كالقطر والحصى وكالرمل والأوراق ما دام مغتفى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا والحب وكالقدر والمقدار بطنا وظاهرا مدى الدار يا ما قاد لي كل ما اصطفى محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه وارحمنا وشرفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب تجلت له الذات العلية ساذجا وعين العمى والطمس مطن ومتحفا فتممه رب كريم أحبه وأكمله حيسا ومعنا وضعفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا والحب حباه وأجداه وقرب ذاته لحضرته العليا وأعطى ونيفا فهو أول التوحيد أول قابل تجلي ذات الحق زاد رفرفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا والحب وأول موجود وأول خادم وأول مخدوم أطيع وأتحفا وأول مذكور وأول ذاكر وأوفى لنا خرقا سريا مشرفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا والحب فأعطى لكل الخلق كل فواضل وأعطى لآل الفضل فضلا ونفنفا به بنى سر الكائنات فآدم فنوح فإبراهيم فالكل أتحفى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب فموسى فعيسى ثم حبي محمد به أتحف حمل الأمانة والوفا وما رئ من خير الأنام محمد سوى ظله ماحي الظلال مثقفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب بغار حراء قد أتته رسالة من الله ما جاءه متعكفا فجاء نذيرا داعيا ومبشرا
وأرشد من قد كان قبل تعسفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب وصلى وصام صيف حجا مجاهدا وزكى وشاد الدين والكون سقفا وجاهد فيرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب كذلك أسرافيل جاء مبارزا كذلك أزرائيل للعرب لففا بخمسة آلاف أتوا بشارة وناصره مولى البرايا وقد كفى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب أبو بكر الآل الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق حبي يا من صفا وعثمان ذو النورين وصنه قد أتى علي أبي السبطين كالليس مشرفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب وطلحة سعد والزبير سعيدهم ونجل اللؤلؤ ثم آمر من وفى فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب بكسركم الأصنام جبر قلوبنا وشتم منار الحق أعلى وأشرفا أي الله يا رحمن يا حي واهبي أقم بي أركانا لدينك زغتفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى والحب أرجي ورب البيت منك تداركا لقرني وأرجو الدار منك تأطفا رجائي كبير واسع دون فضله يا رب فضلا منك لطفا تلطفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب فلا راحة للعبد في غير نيله مطالب وافات رجول منيفا بجاه رسول الله حقق رجاءنا فنغف لهم آثار صدق ونغتفى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا والحب وجايهم عند الإله ودائما أتى بعدهم في قفو آثار مغتفى عليه صلاة ربه حق قدره وآل وأصحاب ومن قد تحنفا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق وناصر الحق بلا على هذه إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة الله ثم سلامه صلاة ترى
ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. برق بدانا والمرابيع يلمع فأبني امرأ إذ يلمع البرق يلمع. لما أتى بوان ويكهلت صبابة ورقراق دمع ساعة الهي تاجع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها مع الطول آل فيه خرق يرقع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر واللب. ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بئات فالمرافق أجمع. ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعى ومرجع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. ديار لآل الخلق خلقا وخلقة ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع. وأكرامهم نسبا وصيرا ونسبة وعلما وآدبا وأتقى وأخشع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلب. وأزهار لون أداج العين تزدري بعيني ما عند الخميلات ترتع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. وأنجال أين الأدب الشاف واسع جميل رسول الله والخلق أوسع. أزج وأغنى ولقاها مدور ولعياته كثم وصدر موسع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. ومنكبه أعظم به وإظامه بخام ورب القد طال مرفع. كذا عاطب عبل وعبل ذراعه مرعى براعة والأنوار تلمع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كرادس من الخلق أرفع. وأجناب ثور إن تبسام ينجلي كحب غمام أو لك البرق يلمع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. وماته عظمى لشان ترجل وخافض طرف ساكت فهو يخشع. وآذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. وينظر لاظن وهو للأرض غالبا يسوق شهابا والملائك تتبع. ودين رسول الله يشبه دمية إذا فارق الأشعار يبدو ويلمع. عليه
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والهدى وكل لؤلؤ المكنون والمسك عرقه فمثل رسول الله لم يعظ مجمعه وأعلام خلق الله أدال خلقه من الناس أسخب من الناس أشجع ويخدم للآلين يصيف نعله ويقضى أولاما وهو للثوب يرقع أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويرضاه للمولى إلى الحق يرجع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والحب ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الوقت يشبع ويركاب آينا جوادان ومرة الحماران وحين راجلا يتقلع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والحب كذلك في الملبوس والطيب فائه يجالس أقوما والأصوات ترفع ويمزاه أعينا يوليف مرة وما هاب ملكا قط فالشال أرفع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والحب وما عقر المسكين يدعو جميعه وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع وأكرمه المولى أجلى كرامة وخصاصه من للخلائق ينفع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ما ذر شارق وغنى تمامة على الغصن تزجع وما رد غير دار أنساءة الذي يزخرف أمدها ويشدو ويسجع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والحب وما رد ضيم الدار أنساءة الذي يزخرف أمدها ويشدو ويسجع وآل وأصحاب مدى قول شيق أبرقهم بدانا والمرابيع يلمع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاتان ترقنا إلى الذكر والحب هدى وبشرى للمؤمنين الذين ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب إلهي على كل العمور لك الحمد فقطرة جود منك ليس لها حد زماني رماني فاستجرت ببابكم فباب سواك الواصل منه هو الصد فناؤك راب وفضلك مثله نوالك لم يكن قيد ولا أد عبيدك يشكو قسوة دام شومها تبارك ففي صف المناجة لسد بجاه الذي من أجله نل آدم
قبولا ومجا لا يقارب مجد أبو القاسم المأمول فيض هبائه لقاصده نول تسام وسودد إلهك أثنى بالذي أنت آله وماذا يقول الناس في من هو الحمد نداك رسول الله أما وإنني كفاني قبولا منك يصفو به الود دعاني إلى ودي العقيق وداد من يسبه في كفيه خبز وجلمد إليك حبيب الله نشكو الذي جرى فقد طال من ودي العقيق بنا الأدو فسل خلق رفع البلاء وشومه فقد مس منه الضر واشتعل الفقد أزيقت بلاد الويل منه فما لها سواك مجير في الشداعد منجد تفشك ألعب الحريق مباغضا تراه متى يغبو غدا ومرتد دعاهم إلى البيت العتيق موائد من الذكر للإيمان منها تجدد وكم قصد أقصاه بعد جهاده هناك كما يقصى الدقيل ويبعد فلم يستطيع أن يؤد فريدة بمكة إذ أدى الهجيج وهم رد نعاني من الهلين يا خير شافع عذاب وهجر يصاحبه سد أكابد مر الهاجر والصد فانطهص طبار فهل يغني العليل تجلد ومن هر نار الهاجر أشكو فإنني شفائي وصل للمرابع مسهد بطيبة بين الرودتين ودكة تركت فؤادي والمرابع تجأد وهل أرطأ بين المقام وزمزم بملتزم والهجر أدعو وأسجد ربيعك يا خير الأنام هلاله به شعب الإيمان فينا تجدد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب ترانا إذا وفى استهل شؤوننا وفارقنا جد وصاحبنا سد به يلتقي الأباب في كل موطن يزول الأسى والساد يقبل والود إمام الورى دقم الدسيئة ما لنا سواك ظهير هين ينبل جلجد وأنت الذي ولاك مولك خطة فما من ندى كفيك للمتدي بد فكن ثناء الله في الذكر كله عليك لرب شكر الصدق الود سموت على السبع طباق كما سما مقامك حتى في العلا ما له هد فكنت قاب القوس بعد معارج إلى الله والأملاك والرسل سجدوا وأكرمت بالخمس الركائز للورى بهن أروج للعلا وترددوا أهدنك للأفين غوثا وموئلا وللغني المتار من حمر الوجو ومن جودك الدارين يا خير مرسلين وقدرك لا أمر ذراه ولا زيد وشدت نظاما للعدالة شامخا به صدفين الأرب والإجم والهند ومن عدم أخرجت للناس أمة بها قام سرء الأدل وانتزم الإقد وكم نشروا بين الشعوب معارفا وسلطانهم في الشرق والغرب ممتد بكم كسب اليونان في العلم جولة ونال أوروبا من مواهبكم رد أتيت بدين نور الأرض والسماء مسخرة بالبير يا مرها الأبد فما خرجت من حكمه واقتداره بإذن الذي من خوفه السبع الرد له خدعت كل العوالم وانتهت إليه فما فيها لصورته ضد
ففي عصرك الإنسان فجر ذرة فصار الذي يخفى كمثل الذي يبدو وأغضى جل الكائنات محققا بشائر في الذكر الحكيم تردد فأشبأها في البر والبار والفضاء بباس له فوق المجرة مجهد فطوبى لمن وفى القيامة مؤمنا بأحمد من ينجي إذا الرب يشتد بروضتك الغناء قلبي مقيمون أسى نفخة من بار جودك تسئد ألا يا رسول الله جدل بنظرة تزيل المآسي والشدائد تسد أسى قطرة من بار حبك سيدي تطهرني صرفا وذارية تسند تطهرني والمنتمين تفضلا بلا سبب منا إلى الله يسعد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى الذكر والحب فأنت الذي لولاك ما وجد الورى فلله شكر كل ذي الكون يسجد فؤادي يتاره لذكرك هزة وللشوق نار في الدلوء توقد حنيني إلى رقيم بطيبة مشرقا إلى الأمين تردد سوى فيه خير الناس أصلا وماتدا أبو القاسم المهيد دلال محمد هوى كل فضل في الوجود وأنه من الشمس أبهى بل من الغيث أجود وميزه المولى بكل كريمة وفي سابقات العز أسمى وأمجد بسبع المساني شارف الله قدره وخص بذكر سائر الدار يسرد فعن نظر عيناك مثل محمد وجدك هذا المجد مجد مخلد أكابد داري فيه شوقا ولوءة تذيب الأشياء والقلب تيمه ودو أزيري ممن في صبابة آذلي فإني أراني في سوى أمد زدو هل الحب إلا لوعة وصبابة ونار اشتهاي المحبين توقد يهيج أشواقي إليه خلائق جمال وإحسان وحسن ممجد فما لي في الدارين غيرك قبلة وأنت إلى مرسي السلامة مرشد فلا تخلني يا أكرم المرسلين من قلائد إحسان بها أتفرد فصل وللأباب ربك مطلقا رضاه إذا الأمال توسى وترصد لك الحمد مولانا على كل نعمة أتانا بها الممون طه الممجد لك الحمد إذ أشادت عبدك مجلسا يزينه موسى وإيسى وآمد بدا كلهم فوق الأرائك ساويا وضاها على عرش من النور أمجد وذاك بجاه القارم ذروة هاشم نماه إلى على المراتب سودد لأمتك الفضلى دعوت بنظرة ووعدك بالإنجاز وعد مؤكد لصاغية والآل والنفس جملة لأنك للأفين غوث ومنجد عليك صلاة الله ثم سلامه بها كل آمن أرض أحمد نشهد عليك صلاة الله ثم سلامه بها كرما كل الأواقب تومد عليك صلاة الله ثم سلامه بها الواردات الغر بالحب تسأد عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها وفى الغنى وذوي الجد عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها غنى المناء مزبد عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها قومي إلى العلم يعتدوا عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها إيماننا يتجدد عليك صلاة الله ثم سلامه
صلاة بها يصفو لنا الذكر والود عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها فيما سوى الحق نزهد عليك صلاة الله ثم سلامه متى لا في أفق السماوات فرقد عليك صلاة الله ثم سلامه وعال وأصحاب سموا وتسودوا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون